ما نستناش كحل الراس هذاك يخدم عليا، ومن عشية لعشيه ولا من سمانه لسمانه يدخل لي بال sachet هذيك ويشبع فيا رخص، ومن عيد لعيد باه يشري لي الطرف تاع القماش هذاك ويشبع فيا رخص. لا لا، علاش اسيدي؟ انا اللي نخدم وانا اللي نغسلو في قشو ويزيد العياط. علاش هذا؟ نخدم بذراعي ونصرف على روحي ونحكم صلاتي والعفة تاعي، وهو خليه يحكم دارو ويحكم. علاه سيدي نزيد عليا همو؟ علاه نزيد عليا همو؟ خليني نخدم على روحي. واش من خير يديرو الراجل في المرأة؟ هيا قولوا لي برك. غير نهار كامل هو هاو يعاشي هاو يعاير هاو يضرب. ساعة نعتولي راجل واحد في الدنيا هذه عامل مرتو مليح، إلا من رحم ربي. اما انا نقول لك حاجة، اللي عندها الصحة تسعى بيدها، اهم حاجة برك تحافظ على السمعة تاعها وعلى العفة تاعها. باقي رجال يروحوا يرنكوا.